بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. من بين بعض الظواهر السلبية للأسف الشديد في المجتمع المغربي، وهي كتلقى واحد المجموعة ديال الناس، واحد الفئة المخملية، تنسميها أنا الفئة المخملية، ولا الفئة اللي شوية فيها شوية ديال البوزات وفيها شوية ديال العياقة وكذا إلى آخره. يعني تتحاول تستعمل اللغة العربية الدارجة، ماشي اللغة العربية الفصحى بل الدارجة، وتتخلطها بالفرنسي، فبعض الخطرات كتخلطها ب l'anglais كاع. فالواحد تيكون تعلم واحد الخمسة د الحروف ولا ستة د الحروف ديال الفرنسي وتيبدا يخضر بها بالعربية بالدارجة بالخصوص. يا اخي، اما هضر بالدارجة مقاده، واما هضر بالفرنسي مقاده، واما هضر ب l'anglais مقاده. ماشي ضروري خصك تخلط انت ما بين الدارجة والفرنسي. Ce qui fait alors je vois, tu vois, il voit, nous voyons, vous voyez, ils voient. ياك اودي لاباس. Ce qui fait la plupart تيليغرام، ما عرفتش شي يعجب هكا، زعما بحال زعما راهم فرنسيين اكثر من الفرنسيين. فالفرنسيين كاع ما كيهضروش هما بالدارجه، كاع ما كيهضروش بالعربيه. حنا استغفر الله العظيم، يعني داك الاستعمار الفرنسي خلى فينا شوكه، ضرب فينا ال piqûre حتى الزداكادا كما تيقولوا. لا، خصنا نقولوا كلمة بالعربية بالدارجة بالخصوص، وتنزيدوا عليها واحد جوج كلمات ولا ثلاثة بالفرنسي. Ce qui fait et la plupart je vois, je te vois ولا tu ne vois pas. Ce qui fait la plupart comment s'appelle l'ex et après et avant, non, moi je crois, je te crois. عندك ما تكروا، هضر بالفرنسي مقاده، ولا هضر بالعربية مقاده، ولا هضر بالدارجة مقاده. فزعما ما عندها حتى علاقة بداك الشيء اللي تيروجوا بعض المغاربة للاسف الشديد، ما عندها حتى علاقه. فالفرنسي ايه لغه، ماشي اشكال اللي الانسان يهضر بها، من باب الانفتاح على اللغات ومن باب الانفتاح على العلوم وكذا الى اخره. ولكن راه ماشي بالضرورة خصني نهضر انا جوج كلمات بالعربيه، خصني ندير منهم انا جوج كلمات بالفرنسي. واش انت تتخاطب الناس؟ راه ملي كنخاطبوا الناس راه خاطبوا الناس على قدر عقولهم. راه كاين اللي ما كيفهمش دوك الجوج كلمات ولا ثلاثة الفرنسي اللي حافظ انت. راه راجل كبير ولا مرا كبيرة ولا واحد ما قاريش ولا وحده ما قاريش، راه ما غاديش تفهمش ce qui fait ولا l'intervention ولا l'intégrale ولا la plupart ولا je ne sais pas moi, je crois, c'est après, après demain, après je ne sais pas moi. اش هاد les bêtises هادو بصراحة بيني وبينكم؟ يعني الا كان الانسان تيهضر بالفرنسي يهضر بالفرنسي، راه ماشي عيب، ماشي باس ما كاين. كان كيهضر بالعربية يهضر بالعربيه. المغاربة معروفين تيهضروا بالدارجه، تيهضروا بالدارجة المغربيه، صافي، يهضر بالدارجه. راه حنا في المغرب، راه ماشي في انجلترا ولا في فرنسا ولا في شي ملحقه من الملحقات الفرنسية ولا في نيس ولا في نانت ولا في بوردو ولا في ما عرفتش فين ولا في باريس ولا. حنا في المغرب. في المغرب هضر مع خوتك المغاربة بالفرنسي. في المغرب هضري مع خوتك المغاربة وخوتك المغربيات بالعربيه، عفوا، هضري معاهم بالعربيه، هضري معاهم بالدارجه. راه ماشي ضروري خصك تخضري انت بشوية ديال الفرنسي وكذا الى اخره، زعما باش تبان حداثي وتبان واعر وتبان قاري. راه داك الشيء ما كيزيدك غير كما تيقولوا الضحك، تديروا الضحك في راسكم للاسف الشديد. ولذلك يعني نصيحة انا بالنسبة لي المجموعة ديال الناس اللي تبتلاو بهاد الكارثة هذه، يعني يعاودوا يراجعوا امورهم، لان راه ما الضحك في راسهم وصافي، ديرين شوية في راسهم. هضروا بالدارجة او هضروا بالفرنسي او هضروا ب l'anglais الا كنتو كتقنوها، او على حساب المقال والمقام. راه ماشي بالضرورة واحد ما كيفهمش الفرنسي تبقى تسبيكي عليه تما بالفرنسي وكذا، زعما باش تبان قاري وتبان. راه ما قري ما والو، هذيك راهي شوية دايرة في راسكم للاسف الشديد.